السلام عليكم اخواني اخواتي، nouvelle vidéo. Donc خاوتي، les plagistes envahissent les plages algériennes. خاوتي، والله العلي العظيم غير وصلنا لواحد الوقت، غير تعرف تجي تريح برك. صرات لي انا خطره العام اللي فات برك، رحت للبحر، دخلت هكا لوسمو، جيت نحط parasol تاعي، دخلته هكذا، حتى يجيني واحد jeune، ونقول لك واحد 15 سنة في عمره هكذاك، جا ليا كدايا: ما تحطش parasol. قال لي، قلت له: غير الخير، علاش ما نحطش parasol؟ واش يقول لي؟ يقول لي: لازم تخلص. كيفاش نخلص هذا؟ قلت له: كيفاش يا اخي، بحر تاع ربي هذا ولا تاعكم تاني؟ واش يقول لي؟ Non non، حنايا حنا sécurité حنايا. خزرت فيه من تحت هكذا، شفتو عنده واحد الكرعين شغل كيما الكرعين تاع المعيز هذوك. انت sécurité؟ انت عبد، انت sécurité؟ نجبد عليك شوية ونتحاكم معاه. ومن بعد خممت، قلت له كان ما بينيش انا ما نخلصوش ولا كان ندخل في الماء direct واكش ما يسرق لي، c'est pas possible. رانا عايشين في عصر خوتي partout تجي تقاري طوموبيل يقول لك اعطيني 5000، تجي تقاري ما بينيش انا، c'est pas possible. رانا عايشين عباك خصنا الهواء اللي نتنفسوه نخلصوا عليه، ورانا عايشين، رانا عايشين، رانا خاوة بعضياتنا، ماشي هذا ياكل هذا. لوكا كاينه حاجة باش نتفاهموا، لو كان زعما هاد les plagistes هادوما رخصت لهم الولايه، رخص عطاوهم ترخيص باللي يعسوا كدايا، نحترموهم. دوكا هادي هكذا، دوكا عندك رحت شفت مع الوالي وكدايا، قال لك كدايا، تفاهمتو جماعة كدايا، المهم donc ça fait تبع الولاية، normal، ça passe، يتحمل مسؤوليته، عنده مسؤولية. مسكينية تجي هكذايا انت هكذا تقول للناس ما تدخلش البحر خاطرك لازم تخلصني وكذا وانا sécurité وكذا، c'est pas possible. Donc هكذا قلت له انا، واش قلت له؟ قلت له: جبد لي كارط باللي نتايا راك sécurité، وكش ما يتبحر لي ولا نتحمل انت المسؤوليه. واش يقول لي؟ يقول لي: ما كان لا كارط لا والو، انا اللي نحكم. ça fait انت اللي تحكم، واش خاص ندير؟ صافي داير يجي يدير القوه. واش حب؟ جبت 20,000 عطيتها له، parce que ما عنديش حل واحد اخر. خفت كش ما يسرقني ولا كش ما من بعد نباصي ندخل انا الماء ولا كش ما يسرق. المهم على كل حال ربي يستر وخلاص، هذا ما كان، ربي يهدينا كامل، وهذا ما كان خوتي. حبيت نهضر على هذا le sujet هذايا، ربي يستر وخلاص. هاي السلام عليكم خوتي.